وبعد أيها المسلمون، فأصل دين الإسلام الشهادة بالتوحيد لله وحده، والشهادة بالرسالة لنبيه محمد، والشهادة بالرسالة لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم لا تنفع إحداهما دون الأخرى. قال تعالى: فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا. ولا يكون العبد صادقا في شهادته لمحمد بالرسالة إلا باتباعه والانقياد له. قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله، وأقواله وأفعاله حجة شرعية، وسيرته وهديه دين يتدين به،